اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الفقر، وقنا عذاب الدين. واحشرنا يوم القيامة مع المتقين مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية ودوام العافية وتمام العافية والشكر على العافية ورضاك جنة الفردوس، ورضاك جنة الفردوس. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك وغضبك والنار. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا تدمع ودعاء لا يستجاب له. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الشر والشقاق والنفاق والغيبة والسحر
اللهم إنا نعوذ بك من الشر والشقاق والنفاق. اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم إنا نعوذ بك من الحفظ، اللهم إنا نعوذ بك من السوء، اللهم إنا نعوذ بك من السوء، اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ربنا ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي غزة وفي كل بلادنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين. اللهم انصر نساءنا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي غزة وفي كل بلادنا. اللهم انصر بلدان المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي غزة وفي كل بلادنا. اللهم انصر إخواننا المسلمين. اللهم احفظ المسجد الأقصى. اللهم احفظ المسجد الأقصى. اللهم احفظ المسجد الأقصى. اللهم احفظ زيارة حرمين الشريفين. اللهم احفظ حرمين الشريفين. اللهم ارزقنا زيارة حرمين الشريفين. اللهم احفظنا من كل بلاء. اللهم احفظنا من كل بلاء. اللهم احفظنا من كل بلاء. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا يخافك فينا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من المتقين.
اللهم اجعلنا من الخاشعين، اللهم اجعلنا من الصادقين، اللهم اجعلنا من الصديقين، اللهم اجعلنا من الخاشعين، اللهم اجعلنا من القانتين، اللهم اجعلنا من الزاهدين، اللهم اجعلنا من المؤمنين، اللهم اجعلنا من المسلمين. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خوبة وبالجيم جمالا وبالجيم جزاء وبالسين سعادة وبالشين شفاء وبالصاد صوابا وبالضاد ضياء. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن وزين أخلاقنا بنور القرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم أكرمنا بالقرآن، اللهم زينا بالقرآن، اللهم اغفر لنا بالقرآن، اللهم ارزقنا تلاوة القرآن، اللهم ارزقنا حلاوة القرآن، اللهم ارزقنا شفاعة القرآن، اللهم ارزقنا شفاعة القرآن، اللهم ارزقنا من بركات القرآن. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وأنوار صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا. اللهم اجعلنا من حملة القرآن وأصحاب الليل. اللهم بارك لنا في الموت، اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب القبر وعذاب القبر وعذاب الآخرة وعذاب الآخرة وعذاب الآخرة. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ربنا تقبل منا قيامنا وركوعنا وسجودنا وصيامنا وسماع قرآننا. اللهم ربنا تقبل منا قيامنا وركوعنا وصيامنا. اللهم ربنا تقبل منا قيامنا واستماعنا وقيامنا. اللهم ربنا تقبل منا تراويحنا. اللهم ربنا تقبل منا تراويحنا. اللهم ربنا تقبل منا تراويحنا.
أستغفر الله ربنا من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وخطيئة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا